بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، والسلام عليكم أعزائي تلاميذ المستوى الرابع ابتدائي. درس جديد يجمعني بكم من سلسلة الدروس عن بعد، وهو آخر درس من مكوني الجغرافيا لهذه السنة، تحت عنوان جهتنا أتعرفها وأصفها وأرسمها. في هذا الدرس نتعرف على معنى الجهة، وكذلك سنعرف الجهة التي ننتمي إليها. لنبدأ درسنا على بركة الله. وكتمهيد للدرس سأضعكم أمام وضعية سأقوم بقراءتها الآن. طلبت مني إحدى الصديقات أثناء رحلتي إلى إحدى جهات المغرب أن أعرفها بالجهة التي أنتمي إليها. فكيف أحدد موقع جهتي على خريطة المغرب؟ وكيف أرسم حدودها وأصف بعض المشاهد الجغرافية فيها وأبرز دورها في تنمية جهتي؟ هذه كلها أسئلة سنقوم بالإجابة عنها من خلال درسنا لليوم، لكي نتمكن من الإجابة على هذه الصديقة. إذن لننتقل إلى فقرة ألاحظ وأكتشف. أمامنا خريطة. هذه الخريطة كما هو ملاحظ هي خريطة المغرب، ولكن ما هو موضوع هذه الخريطة؟ هذه الخريطة تمثل جهات المغرب، وكما ملاحظ فإن هذه الخريطة مقسمة إلى عدة أقسام بألوان مختلفة، كل قسم يمثل منطقة جغرافية. هذه المنطقة تسمى بالجهة. إذن فما معنى الجهة أو جهتي؟ الجهة هي منطقة جغرافية التي توجد فيها مدينة أو قرية إلى جانب مدن أو قرى أخرى. إذن فالجهة هي المنطقة التي توجد فيها مدننا قرانا إلى جانب مدن أخرى، وتضم الجهة العمالات والأقاليم. وعين على رأس كل جهة وال، في كل جهة على رأسها وال. هذا الوالي هو الذي يتتبع مختلف العمالات والأقاليم الموجودة في الجهة، وهو المسؤول عن الجهة. وعدد جهات المغرب هي 12 جهة. فالمغرب مقسم إلى مجموعة من المناطق، كل منطقة تسمى بالجهة، وكل جهة تحتوي على مجموعة من المدن والقرى، وفي كل مدينة وقرية عمالات، وعلى رأس كل عمالة وال يهتم بشؤون هذه الجهة. فما هي الجهة التي ننتمي إليها؟ هذا ما سنتعرف عليه في الفقرة التالية. إذن أمامنا خريطة للجهة التي ننتمي إليها، وهذه الجهة هي جهة طنجة تطوان الحسيمة. أين تقع هذه الجهة بالنسبة لخريطة المغرب وخريطة جهات المغرب ككل؟ جهة طنجة تطوان الحسيمة بالنسبة لخريطة المغرب تقع هنا، هي باللون الأخضر، هذه هي حدودها. إذن ها هي جهة طنجة تطوان الحسيمة، وهي إحدى الجهات من جهات المغرب. ما هي حدودها؟ إذن فجهة طنجة تطوان الحسيمة تتمتع بموقع جغرافي استراتيجي يكمن في مضيق جبل طارق، وكذلك تقع على بعد حوالي 15 كيلومترا من دولة إسبانيا. يحدها شمالا، إذن حدودها في الشمال البحر الأبيض المتوسط، وغربا المحيط الأطلنطي، وشرقا الجهة الشرقية، وغربا جهة فاس مكناس، وجهة الرباط سلا القنيطرة. ما هي المدن والقرى التي توجد بجهة طنجة تطوان الحسيمة؟ إذن من أهم المدن مدينة طنجة، فحص الأنجرة، تطوان، العرائش، وزان، شفشاون، وأخيرا الحسيمة. في هذه الجهة كذلك مجموعة من القرى التي تمثل 147 جماعة تنتمي إلى 8 أقاليم. في هذه الجهة يسكن تقريبا 3.5 مليون نسمة. وأما مساحة جهة طنجة تطوان الحسيمة فهي 17,262 كيلومتر مربع. كانت هذه هي جهة طنجة تطوان الحسيمة، وقد تعرفنا على الأقاليم التي تحتويها هذه الجهة، وكذلك الجماعات، تعرفنا على حدودها. الآن سننتقل إلى فقرة استثمر وأنتج. وفي هذه الفقرة
سنتعرف على بعض المشاهد الجغرافية في جهتي وكذلك دورها في تنمية جهتي. أمامنا مشاهد لبعض الأنشطة الاقتصادية بجهتي والتي تساهم في تنمية جهتنا والتي هي جهة طنجة تطوان الحسيمة. إذا لنبدأ بملاحظة الصور واستخراج موضوعها وتحديد دورها في تنمية الجهة. إذن الصورة الأولى هي عبارة عن ميناء طنجة المتوسطين. هذا الميناء خاص بالمسافرين وكذلك بالبضائع، وهذا الميناء يصنف الأول في المغرب وإفريقيا على حد سواء، وهذا الميناء له دور كبير في تنمية اقتصاد الجهة. ننتقل إلى الصورة الثانية. لاحظوا معي هذه الصورة هي لبائعي الأسماك في الميناء. إذن كذلك جهتنا تتوفر على شريط ساحلي غني بالثروات البحرية، باعتبار أن جهة طنجة تطوان الحسيمة لها موقع استراتيجي، فهي تطل على جهتين بحريتين، من الشمال البحر الأبيض المتوسط ومن الغرب المحيط الأطلنطي، وبالتالي فهي تقع على شريط ساحلي غني بالثروات البحرية. وهذا النشاط الاقتصادي يعتبر ذا أهمية في تنمية جهة طنجة تطوان الحسيمة. ننتقل إلى الصورة الثالثة. هذه الصورة لاحظوا معي لفلاحين يقومان بجني الزيتون. إذن تعتبر جهة طنجة تطوان الحسيمة هي الأولى في إنتاج زيت الزيتون. جهتنا تحتوي على مساحات كبيرة وغابات كبيرة من أشجار الزيتون، وبالتالي تعتبر هي الأولى من إنتاج زيت الزيتون. أما الصورة الرابعة والأخيرة فهي لأحد المدن الموجودة في جهة طنجة تطوان الحسيمة، وكما هو ملاحظ فجهتنا كذلك تتوفر على بنية تحتية من طرق معبدة وشبكة الماء والكهرباء وطرق المواصلات وغيرها. إذن جهتنا تتوفر على بنية تحتية مهمة جعلتها القطب الثاني الاقتصادي في المغرب بعد جهة الدار البيضاء سطات. إذن كانت هذه بعض المشاهد لبعض الأنشطة الاقتصادية في جهة طنجة تطوان الحسيمة والتي تساهم في تنميتها. إذن إلى هنا أعزائي التلاميذ نكون قد أنهينا محاور درسنا، لننتقل إلى فقرة أركب تعلمي. لمعرفة جهة من الجهات الموجودة في المغرب، وكما قلنا هي 12 جهة، يتم أولا تحديد موقعها. إذا نحدد موقع هذه الجهة، وكذلك نقوم برسم حدودها، أي نحدد الحدود التي تنتمي إليها هذه الجهة، كما قمنا بتحديد حدود جهة طنجة تطوان الحسيمة. وكذلك نقوم بوصف المشاهد الجغرافية فيها. إذا كل جهة لها خصوصياتها الطبيعية وكذلك خصوصياتها البشرية والاقتصادية. نقوم بوصف بعض المشاهد الموجودة في هذه الجهة، وكذلك نبرز دور الأنشطة التي تظهرها هذه المشاهد. كذلك نبرز دور الأنشطة الاقتصادية التي تظهر في هذه المشاهد والتي تساهم في تنمية هذه الجهة. إذا كانت هذه خلاصة مختصرة عن درسنا لليوم. إلى هنا نكون قد أنهينا درسنا، إلى أن نلتقي في درس جديد بإذن الله. أستودعكم الله، مع السلامة.